Hola, buenas tardes, queridos, ¿qué tal estáis? Bueno, como veis, nos vamos a preparar hoy alitas con una marinada muy buena, sabrosa, de verdad, y unas patatitas al horno con una salsa muy buena también. Bueno, todo eso yo quería solamente compartir con vosotros una cena tan sencilla y fácil y sabrosa sobre todo, ¿vale? Y le gusta a todo el mundo. Yo lo hago siempre, preparo siempre esas recetas de alitas, pero de marinadas diferentes, de sabores diferentes. Y hoy me toca compartir con vosotros esa marinada que lleva la mostaza y tomate concentrado, y aquí tengo la cebolla seca, pimentón dulce, ajo seco, sal, perejil y una ralladura de limón, el zumo también, y dos huevos también, depende de la cantidad que tenemos. Y el especial aquí es harina de galletas. Nos vamos a triturar bien. Eso no, si queréis utilizar el pan rallado, pero el sabor de galletas también da un sabor muy bueno de verdad. Y luego vamos a ver qué vamos a hacer, cómo mezclamos esa receta. اهلا وسهلا ومرحبا احبائي. المهم كما تشوفوا اليوم غادي نوجد، غنتقاسم معكم العشاء ديالي. جوانح ديال الدجاج، غنحتاجو فيها لا موطارد، حلوه ديال العسل، غنحتاجو فيها مطيشه كونسونطري، تومه، البصله، يعني هادشي داكشي ناشف، معدنوس وحامضه، حامض العصير ونحكو والقشره ديالها. وغادي نحتاجو جوج بيضات على حسب القياس ديال الجوانح اللي عندي، والملح على حسب الذوق. وغنحتاجو هنا اللي الحاجه اللي غادي تعطينا واحد المذاق زوين زعما الصراحه هي الطحين ديال شي بسكوي، يعني بسكوي عندكم ماريه ولا اي بسكوي زوين بحال لي بودواغ. المهم غادي طحنوهم مزيان في الماكينه، وهما اللي غادي نديروهم في عود مثلا لا شابلور صافي. وغادي نخليوه من الافضل هاد لا ماريناد زعما توجد من قبل ويبقاو فيها الجوانح ديال الدجاج على اتساع، يعني شي 4 سوايع مثلا، ديرهم في الصباح ونص نهار ولا العشيه. المهم 4 سوايع تخليهم يترقدوا مزيان مزيان، هكا كيجيك ساهل ومهل. Preferiblemente, queridos, que hay que preparar esa marinada y dejamos que marinar nuestras alitas unos 4 o 2 horas, por ejemplo, lo preparamos a las 8 de la mañana o a las 10 de la mañana para la hora de comer, o por ejemplo, a las 4 de la tarde para las 8 o las 7 de la cena. Bueno, para que las alitas absorben el sabor que tenemos del limón y de los restos de los ingredientes. صافي هانتوما كتشوفوا غادي ندوزو باش نوجدوا واحد البطاطا. انا كنوجدها كتعجبني بزاف. غنحتاجو بطاطا ونقطعوها طريفات. انا دابا غادي نخلي ندوز باش تشوفوا. غادي البطاطا نقسموها على 4 أو على 6. المهم يكون داكشي الحجم اللي غيقدر يطيبنا في الفرن على مدة يعني 20 أو ما يتعطلناش في الفران، بما أننا كنقولوا وصفة سهلة. صافي غادي ديك البطاطا غنحتاجو فيها الزعتر، وغنحتاجو فيها بصله ماشي بصله، يعني بصله سيك غبره، وغنحتاجو فيها التحميره والملحه، وغنحتاجو فيها لا موطارد. كتجي هائله هائله، الا قلت لكم هائله فهائله. وهذه ديال البطاطا راه في الساع كديروها، كتزيدوا فيها الزيت البلديه باش كديروها تحصلوا على واحد لاصوص. وكديروها في الفران. الدجاج هو اللي خصو يرطب. Vamos a ver ahora cómo se preparan patatitas. Nos vamos a cocinarla al horno, muy sanas de verdad. Necesitamos en esta salsa de patatas, pues no, la mostaza, una cuchara de mostaza, orégano, un poco de sal, cebolla seca y pues el pimentón dulce, y ya está. Si queréis, alguien que le gusta el picante, pues puede utilizar salsa picante también, buenísima. Un poco de mayonesa si queréis, un poco de salsa picante como queréis. Bueno, ya está. Nos vamos a secar las patatitas y meterla. Vamos a añadir un poco de aceite para que nos da una salsita.
ها نتوما كتشوفوا كنزيد خلطت دوك المقادير اللي قلت لكم، يعني واحد 3 4 معالق ديال الزيت البلديه، لاصوص اللي غادي تكفيني بالنسبه للبطاطا. والبطاطا غادي تكون ناشفه عندكم، يعني تغسلوها تحيد لنا النشا، وغادي تنشفوها بواحد هذاك البابيل ديال الكوزينه وصافي، وغادي تخليوها يعني تشرب واحد شويه، واحد 10 دقائق لاصوص، وستفوها في الطاوه اللي غادي تدخل الفران حتى هي كتبغي الفران يكون سخون 220 درجه، يعني 220 درجه، يعني من الفوق ومن التحت. فانا طيبت الدجاج بوحدو، عاد طيبت هذا، يعني ما تداوليش بزاف على ما برد لي الدجاج بحال هكا مثلا. كانت البطاطا طايبه. المهم vamos a ver ahora. هانتوما مشيت نوجد، جبت واحد الوانطيس ودرتو على قبل العائله ديال الراجل كيلاحظوا على هذه القضيه، كيقولوا له زعما واش المدام ما كتبغيش دير الوانطيس. والله الا قالوها ليه زعما بلا ما نكذب عليكم. هذا الشيء علاش انا درت، وانا تفكرت درت الوانطيس. ما حنا كيعجبنا نخلطوا بيدينا باش كنتحسوا كنلمسوا لاصوص وكنلمسوا الاشياء وكنلمسوا، يعني بالوانطيس ما كنعرفوش شنو، يعني الصراحه ونكذبوا على الله. ولفنا حنا، شفنا مواتنا وشفنا خواتاتنا كبارين منا يعني ما كيستعملوش الوانطيس، انا ما نكذبش في هذا الشيء، غير هذا الشيء غير هنايا. المهم يا استا، بويا كولوكار ميس باتاتيتاس. ها نتوما الدجاج حتى هو غادي نخلطو مزيان باش تدخل فيه الصلصه، حيت ما كانش عندي الوقت وبغيت نستغل ديما، يعني بحال اللي كنقول لكم نستغل التصوير. علاش لا؟ انا ماشي زعما كنوريكم، انا كنقولها لكم ديما، انا غير كنبغي نتقاسم معكم. يعني مثلا شي وصفات ولا هذا شي حاجه كنعرفها كنتقاسم معكم وصافي. حتى واحد ما معلم فينا. انا ما كنقولش انا معلمه، انا كنقول كل نهار كنتعلم، انا كل نهار كنتعلم، ما نكذبش عليكم. وعمر بنادم ما يقول انا معلم ولا شي حاجه، باش ما نكذبوش على راسنا هاد القضيه هذه، لان كل كوزينه كل نهار كتدخلي كتعلمي حاجه، كل نهار كل نهار كل نهار. المهم nos vamos a colocar las alitas de pollo y luego vamos a hacer unos chorritos de aceite y al horno precaliente a 200 grados, pues van a costar 35 hasta 40 minutos, van a tostar de abajo y de arriba. ها نتوما كتشوفوا من بعد ما دخلت الدجاج ديالي، راه رجعت دخلت البطاطا. دابا الدجاج طاب على واحد درجه الحراره 220، يعني كيطيب زوين. ها نتوما كتشوفوا محمر من التحت ومن الفوق وطايب وزوين. والتقديم كيبقى كل واحد كيتقدم، ديما التقديم كيعطي واحد، بحال اللي كنقول لكم كيعطي واحد المنظر زوين وشهيه. واخا غير انا وراجل وولدي، ولكن زوين، ماشي مشكل. الواحد يدير يزوق داكشي، راه العين كتعشق. صافي ها نتوما كتشوفوا غادي نشوفوا دابا غادي نخرجوا البطاطا من الفران من بعد اخذت لي واحد 15 ل 20 دقيقه. صافي هنا راه كان نقصت من التفصيل واحد جوج لولدي، كان ضر الجوع ما غيصبرش على البطاطا حتى غتخرج من الفران وصافي. المهم نمشيو نشوفوا البطاطا كيفاش غادي تجينا. هنا انا زوقتها بالحامض حيت زعما الدجاج بالحامض. Y ya está, mis patatisas ya está aquí, sabrosísimas, como dices, de verdad. Voy a decorarla con queso. هانتوما كتشوفوا البطاطا ديالي خرجات، جات واعره هشيشه طايبه، وغادي نرشها بشويه ديال الفرماج، يعني كيدوب ما حدها هي سخونه كتجي هائله. وهانتوما عشيوه ولا غديوه ديال الزربه، وصحيه، يعني حاجه ديال الفران ديما صحيه، ما كاينش كثره الزيوتات ولا شي حاجه. المهم تهلاو في راسكم، تهلاو في صحتكم ديما. محتاجين للصحه ديالنا، مازال حوايج زوينين جايين في المستقبل ان شاء الله لينا وليكم. الله يبشركم، الله يبشركم اي حاجه زوينه ان شاء الله يا ربي. Ya está, mis queridos, nos vemos en el próximo vídeo. Espero que os guste la receta de hoy o mi cena de hoy. Muchísimas gracias por vuestro apoyo siempre. Os quiero muchísimo. Adiós, hasta el próximo vídeo. أحبائي كنتمنى لكم كل خير إن شاء الله، كل نجاح، كل تيسير. شكرا لكم من القلب،
شكرا لكم على التعاليق، ما كتعزوا فيا حتى شي كلمه زوينه. كنشكركم يا ولاد الجود والكرام. نشوفكم في فيديو جاي. الى اللقاء. الى اللقاء.